لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. السلام عليكم متتبعاتي الحلوات والوفيات، الماساتي الغاليات، مرحبا بكم في قناتي لمسة ميلا. اليوم جيتكم مقتطفات وفيديو تنظيمات وروتين جديد. على بالي طولت الغيبة عليكم، راني تقريبا من قبل العيد ما بنتش وما حطيت حتى فيديو، الله غالب الشغل والخدمة والهوية برك، والله هي آخر الهوية برك. على هذا راح نقول لكم صح عيدكم حتى وروطار، وإن شاء الله يا ربي تكونوا عيدتوا بالصحة والعافية، العقوبة إن شاء الله العوام الجايين تكون أضحية مقبولة لنا وليكم. المهم حبيباتي، أغلبيتكم ما على بالكمش بلاك بلي أنايا c'est vrai خدامة برا، خدمة مؤقتة على كل حال، يجي نهار بإذن الله ونحبسها وندور لاهتماماتي. على بالكم باللي حتى ونخدم برا، mais أنا من عاشقات الحلاقة ومن محبات الحلاقة، وعندي دبلوم في الحلاقة، وتقريبا أعوذ بالله من كلمة أنا، ولكن الحمد لله يا ربي أنا محترفة بالحلاقة، وحاسة ومتأكدة ماشي غير حاسة باللي إن شاء الله يا ربي لو كان نركز في هذه الموهبة راح نروح فيها بعيد. ادعوا لي برك ربي يوفقني وتسمح لي الفرصة أني نفتح صالون. أيا بمناسبة هذه الهدرة حبيت نشارك معاكم واش شريت. قلت نستغل الفرصة أني نشري منظمات وواحد la table هكا ومراية وصوالح هكا، نحس صح باللي أنايا حلاقة، أنا مانيش خدمة، عنديش خدمة واحدة أخرى، فأنا حلاقة. المهم شريت واحد la table هكا وشريت لها مراية لصقتها معاها في الحيط، نقيتها وشريت هذو المنظمات السلل هذو 3 شريتهم برك، شريتهم 15,000 للسلة. ما لقيتهمش كامل بيوضة، لقيت غير زوج بيوضة ووحدة في الباج. المهم نظمت فيهم ودرت فيهم مكياجي المتواضع. على كل حال وقدام ما تضحكوش عليه، راح بإذن الله نشري مكياج آخر. ونظمت les accessoires تاوعي، والسلة الباج الأخرى الكبيرة هذيك درت فيها الحنة والحرقوس. أما هذه la boîte اللي راكم تشوفي فيها الباج هذه كانت تاع les accessoires، أيا بدلتها قلت ندير فيها الشمعة والصوالح تاوعي هذوك اللي نحب نشبح بيهم. وكامل على بالكم ولا ما على باليش، إلا على بالكم ولا على بالي أنا نرسم الحرقوس والحنة. بإذن الله راح ندير لكم مواصفات الحنة في الفيديوهات القادمة وكيفاش ترسموا، ونعلمكم بزاف صوالح برك. خلوا لي تعليق في أسفل la vidéo. مادامكم وصلتوا هنا معناتها عجبكم la vidéo، ماذا بكم تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس، وتعاونوني ب j'aime و commentaire فضلا وليس أمرا. كما راكم تشوفوا هنا نظمت قش الحنة كامل، مازال ناقصيني صوالح. من بعد وليت نقي في هذيك المرايه، سمحوا لي ما صورت لكمش كلش، بصح في اخر الفيديو راح تشوفوا شويه مقتطفات. واسمحوا لي على ال qualité ناقصه شويه تاع التليفون، بس ماهوش مبين الحقيقه ابدا، هما في الحقيقه ولا غير اجمل وهكاك classe شويه. وان شاء الله مع الوقت نديروا حوايج افضل يا ربي. المهم حبيباتي كما راكم تشوفوا هنايا بديت نريقل الامورات اللي نحطهم فوق هذه la table، والامورات اللي نخليهم تحت. نخليكم تكملوا la vidéo، ما تنسوش اعزائي تفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناة، تخلوا لي تعليق و j'aime. الى اللقاء. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. تصير.